الزنجبيل والقرنفل خصائصهما وفوائدهما في علاج البرد والسعال. الزنجبيل والقرنفل هما من المكونات الطبيعية المعروفة بخصائصهما المضادة للبكتيريا والفيروسات، مما يجعلهما خيارين ممتازين لعلاج أعراض البرد والسعال. يعتبر الزنجبيل من الأعشاب الطبية الفعالة التي استخدمت لقرون في الطب التقليدي. يحتوي الزنجبيل على مركبات فعالة مثل الجنجرول والشوغول التي تساهم في تخفيف الالتهابات وتعزيز جهاز المناعة. فوائد الزنجبيل: يمكن استخدام الزنجبيل لتخفيف أعراض البرد والسعال بطرق متعددة. يفضل تناول الزنجبيل كشاي دافئ، حيث يضاف إليه العسل والليمون لتعزيز الفوائد الصحية. العسل يعتبر مهدئا طبيعيا للسعال، بينما الليمون غني بفيتامين سي الذي يعزز مناعة الجسم. فوائد القرنفل: أما القرنفل فيعزز مناعة الجسم ويساعد في مكافحة العدوى. يحتوي القرنفل على مركبات مثل الأوجينول الذي يمتلك خصائص مضادة للبكتيريا ومضادة للفطريات. يمكنك غلي القرنفل مع الماء للحصول على مشروب طبيعي يساعد في تهدئة التهاب الحلق وتخفيف السعال. كيفية تحضير شاي الزنجبيل والقرنفل: يمكنك مزج الزنجبيل والقرنفل في شاي لخلق مشروب مريح وفعال. لتحضير هذا الشاي: المكونات: قطعة صغيرة من الزنجبيل 2 إلى 3 سنتيمترات مقشرة ومبشورة. 5 إلى 6 حبات من القرنفل. كوبين من الماء. ملعقة كبيرة من العسل اختياري. ملعقة صغيرة من عصير الليمون اختياري. طريقة التحضير: اغلي الماء في قدر. أضف الزنجبيل والقرنفل إلى الماء المغلي. اترك المزيج يغلي على نار هادئة لمدة 10 إلى 15 دقيقة. صف المشروب وأضف العسل والليمون. فوائد إضافية: يمكن أن تساعد إضافة القليل من القرفة إلى الشاي في زيادة فعاليته، حيث تحتوي القرفة على خصائص مضادة للفيروسات ومضادة للبكتيريا. إن تناول هذه المشروبات باعتدال يعد أمرا مهما، حيث إن الإفراط في تناولها قد يؤدي إلى آثار جانبية غير مرغوب فيها. نصائح عامة: تأكد من استشارة طبيبك إذا كنت تعاني من حالة صحية مزمنة أو تتناول أدوية معينة، لأن بعض الأعشاب قد تتفاعل مع الأدوية. كما أن الراحة والنوم الكافي يساهمان في تسريع الشفاء. البقاء دافئا وشرب السوائل بكثرة أمر مهم عند الإصابة بالبرد، حيث يساعد ذلك في الحفاظ على رطوبة الجسم وتخفيف الأعراض. الخلاصة في النهاية: يعتبر الزنجبيل والقرنفل من الخيارات الطبيعية الفعالة في مواجهة البرد والسعال. بفضل خصائصهما الصحية العديدة يمكن أن يعززا من قدرة الجهاز التنفسي على الشفاء. لذا لا تتردد في تضمينهما في نظامك الغذائي، خاصة خلال فصل الشتاء، للحفاظ على صحتك ورفاهيتك.